عندما تنشر أغنية تحمل رسائل مخلة أو تروج لمشهد فاسد على وسائل التواصل الاجتماعي، هل تضمن ألا يضاف إلى أثقالك يوم القيامة وزر كل شخص تأثر بما شاركته؟ سمع أو شاهد أو قلد، أثيرت غريزته فارتكب الحرام. الإنسان إذا جلس مع نفسه وأخذ يتذكر خطاياه أدرك أنها كافية أن توبق مستقبله الأخروي، فكيف إذا انضم إلى ذلك أن يحمل فوق ظهره معاصي أشخاص آخرين لا يعرفهم؟ خطاياك ليست وحدها في الميزان، بل كل أثر تتركه في حياة الآخرين، ونكتب ما قدموا وآثارهم. لذلك قبل أن تشارك شيئا تذكر قول الله: ولا يحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم. سلام عليكم.